ما كان حتى حاجة اخرى. ولا خايفين نمشي فتنه، ولا خايفين، والاغلبيه بهذه خايفين يشوفوا les hôtels، الفنادق، الطرقان، يقول لك كيفاش انت كنت تقول لي هاك وانا غادي نمشي نتلاقاها هاك. ولكن هي غادي تدوز احسن كاس افريقيا. كاين شعب غادي يجي من اوروبا، كاين شعب غادي يجي من افريقيا، كاين المنتخب، الملعب غادي يكونوا ماشي غير انت اللي ما تمشيش، كاين تونس، كاين مصر. الشعب المصري غادي يكون حاضر، يعني مصر ما اصلا مصر عايشين في اوروبا، كاملين من اوروبا يهود يتفرجوا المنتخب المصري. كاين جالية قوية في ايطاليا، كاين جالية تونسيه. يعني هنا راك ديروا في البروباغندا، حنا ما نشاركوش. وعلاش نجبدوا روحنا؟ اي حاجة كانت في المغرب خصنا نجبدوا روحنا منهم. يعني هنا نستعرفوا بالهزائم، هزيمة مور هزيمه. انا هذه انا الا صرات والاتجاه ديالها اللي راه غادية فيه نسحب.